انت كمان نامي ماشي؟ مبين عليكي تعبانة كتير. شيل ايدك، طلع شوف ابنك يلا، بس من بعيد اطلع عليه واوعك يفيقها لانه طلعت روحي لحتى نيمته كريم. بدي شوف ابنه. اطلع شوف ابنك شو سوي لك، يعني دخيلك انا.